ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن ما شاء الله ما شاء الله. وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. ما شاء الله. الحمد لله ما شاء الله. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. ما شاء الله ما شاء الله. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ما شاء الله. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ما شاء الله. صدق الله